خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نعطيكم اثمنه بعض الخضار. خيزو دير 4 دراهم كما كتشاهدوا، 4 دراهم. اللفت داير 70 ريال. والاثمنه الخوت باقي هي هي، ما كاينش، كلشي طالع. تصور الجلبانه غتشوفوا دابا دايرة 260، 260، 15 درهم، بزاف. 15 درهم الجلبانه، راه صراحة والله الا بزاف. تفاح، تشوفوا التفاح ما عيان بزاف، ماشي بحال ديال الفيديو اللي شفتو البارح. ها الفيديو، هاد التفاح قال لك 15 درهم، 260، 15 درهم، عيان وكيروشوه بالماء. البنان 9 دراهم، ولفناه ب160، 9 دراهم، 9 دراهم، ما باغي يحيد منها والو. قلت له ودي راه 160. زعما هاد البنان الصغير حلو بنين، ماشي بحال هداك الكبير اللي كيبان لك كبير ولكن ما فيهش الماكلة كما كيتقال. صافي، كنت انا واحد السيد قلنا ليه 160، بزز باش خلاه علينا. ومازال راه مشيت للسوق انا trop tard، يعني ما مشيتش في بكري، حيت بكري الا مشيتي كتقدى بالغلا. مشيت شوية معطل باش زعما حسب les frais ونجيب لكم راس السوق ديال الثمن. المهم، بالنسبة لل fraise، ال fraise الفراولة دايرة، تشوفوا فيه، دايرة تقريبا 300 ريال، 260. هاد السيد وقع لي هاد الايام مع واحد الطريفة، قلت له ودي دير 1 كيلو، ما كيخليكش تعزل. دار ميكا عبر، قلت له ودي راه واش ياك ما كاينش الخبز؟ جبد من التحت، قال لي لا راه مزيان، دير النية. ايوا ملي عبر عطاني الميكا، درت يديا لقيت وحدة كبيرة مباشرة الأولى، سبحان الله، لقيتها خامجة وخليتها ليه. شوف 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 هاد الطريقة قدامكم، ها هي خامجة وخليتها ليه. قلت لي الله يعاونك. ردوا بالكم في السوق. بالنسبة للتشين أو الليمون أو البرتقال داير 160، صراحة 160 غالي بزاف. السوق غالي، ما حتى حاجة ما رخيصة. ماتيشا 100، بزاف بزاف. بوعوي 300. ايوا التفاح دابا اللي كتشوفو فيه شوية رخيص، ولكن 240، ولكن تا هو راه بحال بحال، ماشي شي qualité، سمعتيني. وهاد الماندالين تيبيعوه 160 تا هو. هادشي اللي كاين. نتمناو تدعمونا بشي اشتراك و like. بطاطا 180، 180. البصلة 240.